école. بغينا école école. حرية، كرامة، عدالة اجتماعية. حرية، كرامة، عدالة اجتماعية. حرية، كرامة، عدالة اجتماعية. والمعيشة غالية علينا، ولا جينا. والمعيشة غالية علينا، ولا جينا. والمعيشة غالية علينا، ولا جينا. بغيت نبكي. ولدي بغيت يقرا عند التكوين، ما كاينش الاساتذه، ما كاينش المراقبه، ما كاين حتى حاجه، ما نكذبش عليك. وكاين الزياده، وانا خدامه عند الجفاف، انا رجلي ضاراني، طالعه دركا بالوراق وداك الشيء، وراه حشومه. زيدونا في البوطه، زادونا في الزيت، زادونا في كل شيء، في الخضره، في كل شيء. ما تلاقينا نخلصوا، بنسيب واش خلص الضوء، ما تلي باش خلص الماء، ما تلي الراميد دفعتو حرقوه ليا، دفعت la CNSS، قال لك ما عندكش. فين غنمشي انا؟ نمشي نخون؟ انا قاده نخون؟ قاده نشفر؟ وراه حشومه، عيب عيب. غادي يخسروا لنا مغربنا، غادي يخسروا لينا ولادنا، غادي يخرجوا لينا الشمكاره. غادي انا ولدي باغي يقرا، ولد اختي باغي يقرا، دابا يجي الجولان، انا كيقرا في الجولان، كيجي من المشروع الجولان، قال لك الاساتذة ما كيحاشيوش لينا. والملك موصي على التكوين وموصي على الصنعة ودخلته للتكوين المهني. ما تليتش قاده نهضر يا وليدي، انا مريضه. دعيت من الله، هذا خنوش دعيناه الله، هذا ابو خنشه دعيناه الله، ودعينا الله اللي سقطوه واللي طلعوه، وعاش الملك. والله تا هما دعينا من الله، قال لهم غنربي المغرب، ولكن راه هو خصو يتربى. شكون يربي المغرب؟ شكون هو؟ هو النيت راه قالها، المغرب لو كانش مربي رانا غنربيه، راه هو خاص اللي ربي يهضرك. راه حشومه هاد العزاره كاع باغا فين غتمشي؟ مشي انا ولدي شفر، مشي يخون، تبع له القفول الحباس، راه هو اللي غادي يخرج على المغرب والله. وعاش الملك. السلام عليكم. حنا جينا اليوم نديروا واحد الوقفة سلمية بلا فوضى بلا والو، وجينا على قبل الغلاء، لان هادشي كان كثير بزاف بزاف، كاع الشعب تضر بزاف وحشومه هادشي اللي دار لينا اخنوش بزاف، زاد في الاول وفي الثاني والمازوط وسكتنا، ولكن الشعب راه غادي ينفعو. دابا كيقول لك غنزيدوا في البوطه. البوطه، عرفتي شنو هي البوطه؟ والشعب ديالنا اش كيستهلك؟ البوطه هي اللي كيستهلك. من غتولي البوطه ب 2600 ولا 2400، واحد كيشد 40000 ولا 60000 ريال، كيفاش غيخدم؟ راه زعما والزيت، ولا اله الا الله محمد رسول الله. راه كنطلبوا من الحكومة ومن جلاله محمد السادس الله ينصرو بان يشوف من الشعب ديالو، راه الشعب كلاها بزاف، راه لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يصوب، زعما راه بزاف علينا هذا الشيء، وراه الشعب تضر، وراه لا بقى هذا الشيء غادي ويتزاد فيه، بزاف علينا هذا الشيء، وراه الشعب تضر، وراه لا بقى هذا الشيء غادي ويتزاد فيه راه غتنوض شي كارثه. راه هذا الشيء اللي غنقول لكم، راه غتنوض، الشعب غيبقى ساكت ساكت حتى غينفجر، حتى غينفجر. وراكم كتعرفوا الشعب المغربي شنو كيسوى. كنطلبوا من الحكومة ومن جلاله محمد السادس الله ينصرو بان يوقفوا هذا الشيء، والزيادة الزيادة راه بزاف، راه بزاف، راه كثر علينا هذا الشيء. اللي ما خدامش شنو غيدير؟ هاد الناس اش غيديروا؟ راه اللي عنده ال salaire واحد ولا عنده ست نفوس واللي كاري، فين غيمشي؟ يمشي يشفر. ايوا اذا كطلبوا من الشعب يمشي يشفر. هادشي اللي غنقول لكم، راه ولينا غنمشيو نشفروا، غنهبوا. الله يجازيكم بخير، كنطلبوا منكم، وحنا كنديروا هادشي سلمي، وقفوا هادشي، وقفوا هاد المهازل اللي درتيها اخنوش اخنوش. كنتاسفوا على الناس اللي عطاوك الصوت ديالكم، كنتاسفوا على الناس اللي عطاوك الصوت. حنا في الاول راه ما بغيناكش، ما بغيناكش بكل صراحه، وهادشي اللي درتيه اخنوش راه لا يعقل، لا يعقل. الحكومة لا تعقل بهاد الزيادة اللي درتي لينا، راه بزاف، راه كارثه، راه كارثة. دوز شوف الشعب ديالك شنو كيدير، دوز شوفوا الناس، راه الناس مضرة مسكينه وما قاداش تخرج، راه حشومه، راه حشومه والله. راه الناس كتشوف، حق الله العظيم الا كتشوف الناس كتقلب في الطوار وتزبل على المعيشة. اش هادشي يا خنوش؟ حيت انت عندك واحد اخرى ما عندوش، راه خصك تشوف الناس اللي ما عندهمش. اخنوش هادشي اللي درتي راه بزاف، حشومه. اجي تدخل وشوف الشعب ديال، شوف الناس فين عايشه، حيت انت عندك في عايش ما مسوقش، ولكن حشومه عليك. كنعاود نقولوا لك هبطوا من هاد المهزلة اللي كديروا، راه الشعب لا ناض. راه غتولي كارثه. وكنشكروك وكنوجهوا هذه الرسالة لمحمد السادس، الله ينصرو، الله ينصر سيدنا، عاش الملك، والملك ربي الشعب ديالك، والملك ربي الشعب ديالك، راه الشعب ديالك غادي يموت. كنموتوا عليك ملكنا، ولكن هاد الشفاره اللي تحت منك ما خلاوك ما دير والو. وملكنا الطلبة مسكره، اش غنقول لك، راه حط قهروا، راه تقهروا، راه الناس عندهم امتحانات وخرجوا، راه كيشوفوا والديهم كيتضروا، راه كيشوفوا في والديهم كيتضروا، كيشوفوا في والديهم ساكن كيفاش كيعيشوا، كيجي الدري كيباغي يلقى شي حاجه، كيلقى الخبز واتاي ولا دير السمية ديال ودير الخبز واتاي ما لقاوش الناس. واش كيقول لك ثاني غيزيدوا البوطه؟ راه لا اله الا الله محمد رسول الله. كنوجهوا لكم رساله، شوفوا من الشعب ديالكم، شوفوا من الناس ديالكم، الله يجازيكم بالخير. حنا كنخرجوا سلميين، والمشكلة الناس تيخرجوا سلميين وكينوضوا لهم رجال الامن. وما تنساوش راه حشومه قصيرة، حشومه، راه اليوم علينا وغدا عليكم، وراه كاينه موت وحده. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. وميلانو. شحال البوطه؟ ب 2400، راه ما في استطاعاش ديالنا، راه حنايا ما عندناش واحد المدخول، راه حنا ما خدامينش شي خدمه، راه كاين ارامل اللي خدامين مساكن عا في الديور، كاين الناس اللي خدامين غير 3 ايام وعندهم بزاف د الحوايج وعندهم بزاف د الخبايا، كيف ما كيقولوا البيوت كلها اسرار. راه حنا عيينا، ما خرجنا حتى تضرينا، راه حنا مضرورين، راه حنا مضرورين. سيد الحكومه، الا هو كيتقاضى واحد المدخول، حنا راه ما عندناش هذاك المدخول، حنا راه غير ولاد الشعب. كاين اللي خدام ب 1500 درهم وعنده ستة الانفس، وكاين الامراض المزمنه، الا مشيتي للدولة كيعطوك غير دواء السكر شهر وكيقطعوا عليك 4 شهور، كضطر انك تشريه من ال pharmacie، وإلا خلصتي الدواء ما كتخلصش الماء والضوء، الا جبتي لولادك الزيت ما كتجيبش ليهم السكر. كل مرة انت ولينا حنا مدهورين الحالة ديالنا. اقسم لكم بالله، اقسم لكم بالله، ولا حاجة وحده يديروها معانا، يحلوا لينا الحداد.